ان شاء الله دابا نشوفوا الكا الثالثه اللي هي بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تيتر. لي تيتر اللي شفنا دابا حنا ولينا بروفيسيونيل ولينا ضابطين امورنا. النوع ديال لي تيتر اللي شفنا كاينين ثلاثه ياك، لي تي بي تيتر دو بارتيسيباسيون ولي زاكسيون ياك، هادو كونسيرنون لا لونغ تيرم ياك المدى البعيد. وعندنا لي تي في بي اللي هما المدى القريب اللي هما ناقص من قصر نقص من عام. دابا هادشي ما تيهمناش، المهم اننا نكونوا عارفين لي تشيب اللي تنهضروا عليهم. اون جينيرال الموديل ديال لونغوجيسترومون ديال لي تيتر كي تيكون اون جينيرال ها هو. عندنا دوطاسيون او بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي زيموبيليزاسيون فينونسيير، انا غنشرح كيفاش. وعندنا دوطاسيون او بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تي في بي، نهضر على هادو اللي في الديبي. لي زيموبيليزاسيون فينونسيير شنو تيشملنا، حنا ديجا شفناهم في لي تيب ديال لي تيتر اللي هما لي تي بي لي تيتر دو بارتيسيباسيون اي لي زاكسيون كونسيرنون لو لونغ تيرم. صافي تيدخلوا لنا في هاد الكونطاج. تيبقى لنا الكونط الاخر راه باين هما لي تي في بي كونسيرنون لي موان دان نون. صافي قل من العام. دابا ندوزو للكريدي. دونك ملي تيكون عندنا بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تي بي تيتر دو بارتيسيباسيون، عندنا واحد القيمه ديال لي تي بي نقصات لنا تيدخل بهذا الكونط. بالنسبه للكونط الثاني هما لي تيتر ايموبيليزي اللي هما لي زاكسيون لي كونسيرنون بلوس دان نون. والكونط اللي يبقى لنا بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تي في بي اللي راه باينين. دونك هادو قبل ما تندير لونجيسترومون ديال لي كونط تنراعي واحد المعيار اللي هو واش القيمه ديال الكونط واش القيمه ديال لي تيتر واش نقصات ولا لا. وقلنا لي بروفيزيون شنو تيعنيو، قلنا لا ديفينيسيون ديالها عندنا واحد لا ديمينيسيون بروبابل. دونك باش انني ندير لونجيسترومون ديال لي تيتر خصني نشوف القيمه ديالها واش نقصات ولا طلعت. الا كانت عندي واحد يعني واحد بروفيزيون بروبابل انها غادي تنقص القيمه ديالهم تندير لونجيسترومون، ولكن الا كانت عندي واحد النظره انه غادي تطلع القيمه ديالهم ما تنديرش لونجيسترومون. دونك البروفيزيون حتى تكون لا ديمينيسيون ديال واحد لاكتيف. صافي كونسيرنون دابون لي تيتر، يعني الا كانت لي تيتر غادي تكون عندنا واحد ديمينيسيون تندير لونجيسترومون. دابا تشوفوا لي تيب اللي عندنا. صافي باش انني ندخل المونطو ديال لونجيسترومون شحال داك القيمه باش انني ندخل عندي واحد القاعده هنا اون جينيرال، يعني باش انني ندخل هذا المونطو كيفاش تساوي لنا المونطون دو بروفيزيون بحال هكا. عندنا واحد لي تيتر لي تي في بي نقصات لنا القيمه ديالهم ما نعرفوش شحال نقصات لنا هكا تنحسبوهم، هي تتساوي لنا نومبر دو تيتر ديال داك على حسب لي تي في بي مضروبه بين قوسين فالور اوريجين، يعني الفالور القيمه اللي كانت ديالها عندها ناقص لا فالور استيمي الفالور اللي غادي تكون من البعد، يعني بروبابل اما استيمي ولا بورسي. يعني واش القيمه ديالها شنو قلنا باش نديرو هادشي خصها تكون القيمه ديالها ناقصه. صافي المهم باش نشوفوا هاد ليكريتور غادي ندوزو نديرو واحد ليكزرسيس هنايا لي سامبل وباين. ليكزرسيس شنو تيقول لنا هنايا؟ عندنا لافونتاج في لا فان ديالها يعني 31/12/2004 بريزونط دي تيتر. هاد لي تيتر عندنا لي تيب هنا 3 تيب. عندنا لي تي بي تيتر دو بارتيسيباسيون، وعندنا لي تي في بي ا يعني ديال واحد البيرسون ا، و تي في بي بي يعني جوج نواه. دابا هنايا النومبر ديال تيتر عندنا هنا 1000. نبداو بلي تيتر دو بارتيسيباسيون عندنا 1000، وعندنا لا فالور اوريجين ديال القيمه ديالها اكطويال شحال عندها 200 درهم، والفالور بورسي يعني استيمي بروبابل شحال 150. هنا شنو عندنا؟ يعني استيمي يعني شنو القيمه نقصات. دونك بما ان القيمه هنا نقصات غندير لونغوجيسترومون ديالنا في البلون في سميتو في الجورنال. صافي ندوزو لي تي في بي. لي تي في بي ا عندنا القيمه النومبر ديالهم 2000، الفالور اوريجين ديالهم هي 200، ولكن استيمي يعني بروبابلومون يعني تنعرف تنقول واحد الاستيماسيون انه القيمه ديالهم غتطلع. بما ان القيمه طلعت بروفيزيون تهضر على ديمينيسيون، دونك فقدات شي حاجه شي واحد هذا القيمه ديالها. دونك هذه ما غاديش ندير لها لونغوجيسترومون، ما عندي ما ندير بها. لي تي في بي بي نومبر لي زاكسيون 1000، القيمه ديالها فالور اوريجين اكطويال 300 درهم، وشنو استيمي ولا بورسي القيمه ديالها غتنقص من البيع. دونك هنا تندير لها حتى هي لونغوجيسترومون. صافي ماشي تنزل عليهم كامل. دونك لونغوجيسترومون اللي غادي نديرو ديال لي تي بي وديال لي تي في بي. القيمه ديال باش انني ندير لونغوجيسترومون غادي نديرو هادشي اللي قلنا هنا. لي تي بي نديرو لا تي بي سميها تيتر دو بارتيسيباسيون تساوي لنا نومبر ديال تيتر اللي هي شحال عندنا 1000 غنضربوها فين في لا فالور اوريجين اللي هي 200 ناقص لا فالور استيمي اللي هي 150 وتنشوفو شحال تخرج لنا. صافي الا درنا 1000 في بين قوسين 200 كدا اللي هي لا سومه ديالها تعطينا 50
يعني 1000 في 50 تعطينا 50000 صافي، تعطينا تساوي لنا 50000. هادي هي لا بروفيزيون ديال لي تي بي. تنجي لهنايا وتندير لها هاد القيمه ديالها اللي هي 50000. بما ان بلاتي باش نهضر على هاد لي كونطا، بما انه عندنا هاد لي زيموزاسيون فينونسيير، هادو تيدخلوا فيهم لي دو تيب اللي هما لي تي بي و شنو قلنا لي تيتر ايموبيليزي لي زاكسيون كونسيرنو بلوس دان نو. صافي، بما ان عندنا هاد الكونت هنا فين تنخدمو بهم بجوجهم، لا شفتو واحد رديتو البال هنا راه هاد الكونت عندنا غير بوحدو ياك ديال لي زيموزاسيون فينونسيير، ولكن تيشملنا هاد لي دو تيب يعني تيتر ايموبيليزي و لي تي بي. يعني دوكا الا كانوا عندنا لو بجوج تنجمعوهم في كونط واحد صافي، ولي تي بي خلاص تجي عندهم كونط بوحدو. دونك لي زيموزاسيون فينونسيير كونسيرنو لي تي بي و لي زاكسيون بلوس دان. دونك بما ان عندنا هي لي تيب لي تي بي غنخدمو بلي تي بي. القيمه ديالهم قلنا 50000 غنديرها هنا صافي. و دونك ديريكتومون راه عندنا لي تي بي راه نديرو القيمه ديال 50000 صافي. دابا كونسيرنو لي تي في بي هنا ما عندناش شي حاجه، عندنا تي في بي عندنا شنو اللي وقع لنا لوغمونطاسيون ديال لا فالور ديالها، يعني راه ما نديروش لونغوجيسترومون. دونك لي تي بي في شنو عندنا 1000 حتى هي في نومبر ديال 1000 هنايا عندنا لي تي في بي تي في بي ا ولا بي هما اللي عندنا هنا ديمينيسيون. دونك عندنا 1000 نومبر ديال تيتر اللي هي 1000 نضربها في لا فالور اوريجين اللي هي 300 ناقص فالور 250 نقسمنا القيمه ديالهم لا حسبنا غنلقاو 50000 صافي. يعني دوطاسيون بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تي في بي القيمه ديالها 50000. دونك هنايا راه نفس القيمه هنا تكون 50000 صافي. وكونسيرنون هاد لي تيتر ايموبيليزي فهاد الكا ما عندناش، ولكن اون جينيرال كتبنا حنا المدن اون جينيرال الا كانت عندنا رقم تندخلوهم بسامبل. يعني شنو تندير اونكا عندنا لي تيتر ايموبيليزي نفس ليكريتور المونطو اللي كاين غنكتبو هنا وغنزيدو على هذا، ما عندناش شي كونط واحد اخر تيدخلو بجوج في لي زيموناسيون فينونسيير في هاد الكونط هذا. يعني القيمه ديالهم غنجمعوهم بجوج ونحطها هنا، ولكن هنا تنفرق القيمه ديالهم بما ان في هاد الكا ما عندناش. دونك لونغوجيسترومون تكون لنا ديال لي تي بي صافي. واضحه الامور. نتمنى من الله ان هادشي يكون يسر وسهل. والسلام عليكم.